حظي كان حلو لأنه خاتمك ضاع بيومها. شو صار؟ لقيتي خاتمك؟ ايه لقيته، لقيت الخاتم. ايه والله منيح. وين لقيتيه بقى؟ كنت عم غسل وشي، حطيته على المغسلة ونسيته. سوارة مضيعة ولا كان خاتم؟ قلتي لي سوارة؟ سوارة؟ مو معقول، وقت قلت خاتم، وإذا قلت سوارة بكون غلطت بالحكي. أنا بالفترة الأخيرة وأول ما بفيق من الصبح بلاقي حنكي وراسي ورقبتي عم يوجعوني كتير. رحت سألت الدكتور وبتعرفي شو قال لي؟ قال لي لما بتنام بالليل عم تضغط على أسنانك. عم بضغط على أسناني؟ طيب هذا في له علاج طبي؟ أعطيني إياه. قلت له ريحني، قال لي بدنا نعمل لك مسند لأسنانك، ولما بتنام بالليل بتحطه من شان ما تضغط على أسنانك. طلع من هالقصة أنا عم فيق ويوجعني راسي وحنكي ورقبتي. قلت له طيب ليش هيك؟ ليش أنا عم بضغط على أسناني؟ بتعرفي شو قال لي؟ هذا عصب. قال لي أنت عصبي كتير. سمعتي ما هيك تسنيم؟ هذا اللي صار، أسناني طلعوا عم يوجعوني لأني عصبي. هلا رح أعمل مسند. تسنيم انت صايرة عم تحكي كتير، لا وصايرة عندك عادة. بهالمكان صار كل شي. ارفعي راسك وطلعي، مو نفس المحل؟ مو هو اللي شفتيه؟ ما اشتقتي لمراد آغا يا تسنيم؟ الله بيشهد ما كان خاطر لي انه يصير هيك. في حدا بيقتل اخوه ويقصد انه يموته قدامه؟ المشكلة الواحد بيستوعب كل اللي صار بعد فترة، مزبوط ما؟ وقتها بيكون في قدامك سواد وما بتعودي تشوفي أي شي بنوب. تعي لعندك، تعي بقى وليه؟ دخيلة، موتي بقى وخلينا نخلص من هالشغلة كلها. حدا يساعدني. بدك تلعبي علي وليه؟ موتي بقى، موتي يا واطي، موتي وخلصيني منك، يلا موتي يا كلبة، موتي. موتي بقى يا كلبة، موتي بقى، موتي، تستاهلي هالشي. انت اللي جبتي لحالك العذاب يا واطي، يلا ابري. بدك تحكي ولا لا؟ التليفون، التليفون، التليفون. هيا تليفون. وحدة حطت كاميرا والثانية تليفون، والتنتين سجلوهم باسم فتون شانفاردي. تسنيم، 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 اوعك تموتي هلا، في اوعك تموتي، تسنيم، تسنيم. لو سمحت بدي ابقى لحالي فرات. روحوا انتو هلا بلحقكم. شو انت ما عندك احساس ابدا؟ كل هالسنين خاطفتيه من العيلة يلي عاش معها، وهلا كمان بدك تخطفي قبره؟ نارين، ما بيصير هالحكي هون، عيب. أنا هلأ ما رح رد عليكي أبداً، وخصوصي بهالمكان. هاي حضرتك قبرتيه وخلص. تفضلي، القبر ليكو عندك وعملتي كل شي. ادعي له لشوفك، ادعي له قد ما فيكي. يمكن أيامها لو ما كان وقعان وميت فيكي كان عايش لهلأ، وبجوز موجود معنا هون. صحيح يمكن يكون عايش لهلأ، بس ما رح يكون معك. انت اللي موتي وبتعرفي هالشي، ما هيك؟ حاجتك حكي فاضي نارين. امشي فتون. عن جد أنا ما بدي أتناقش معك بنوب نارين. هلأ عرفت منيح إنه الحقد اللي جواتك واللي ما عم تقدري تخلصي منه مو بسببي. الأحسن إلي أتركك وأمشي. فتون يلا لو سمحت. نارين ممكن توصلها على البيت؟ طبعا بوصلها. انت ما بدك تشغلي حالك فيني، ما هيك؟ بس تأكدي انك رح تكوني شغلي لآخر العمر. نارين خانم، تسنيم. تليفون رجب، رح أعطيك إياه. رح تعطيني طبعا، أحسن ما أرجع أقتلك. وين هو التليفون؟ طلعي كيف خايفة هلأ، وتذكري شلون كنتي. الله يلعن كل وحدة بدها تكون مثلك. صدقني أنا بحبك. إذا هذا هو حبك، الله يبعد كرهك عن الدنيا كلها. كل اللي بدي إياه هو أجيب لك صبي، بدي أجيب لك صبي وشوف عيونك عم يضحكوا، وما بدي شيء تاني من هالدنيا. رسي! لا تحاولي تلعبي بعقلي وليه؟ ما أنا ما كنت بعرف لا تليفون ولا شيء يا آغا. رجب اتصل وبعدها اجى لؤي وجاب الشنطاية اللي فيها موبايل رجب وحطها عنا. كنت بدي اشوف الموبايل، بس بحلف لك يمين ما كنت بعرف شو اللي فيه. كنت مفكرة اني اشوف صور رجب وملك وبس. وبعدين فتحتيه وشفتي؟ لا، ما قدرت افتح شيء، كان فيه رقم سري يا آغا. انا اخذته لمحل الموبايلات وقلت له في صور وفيديو نقدر ننقلهم ونعملهم على CD لخبيهم. هو قال لي ما بنعمل هيك شيء، بدنا نبعتهم لعنتاب، وهذا اللي صار. عن جد انك ذكية. طيب واذا حدا شافه هنيك، ها؟ لا، لو هيك كان من زمان انفضحت القصة كلها. ما شاء الله عليكي، عندك جواب لكل شيء. وبعدين؟ وبعدين رحت وجبت الCD، حتى كان غلطان بيني وبين عايدة، وإذا ما عم تصدق اسأل فتون. مراد صورهم بحفلة عيد ميلاد وكانت ناوية تعمل لها مفاجأة لأمها، والبياع غلط بيناتنا، وأنا لأتأكد رحت لأخذ السيدي وشوف شو فيه، لقطتني ساعتها، والباقي كله عندك. يعني ما حدا شافه من البيت ما هيك؟ بنوب آغا. آغا آغا بوس إيدك ما تعمل لي شيء، معقول أنا أفكر بإني أذيك آغا؟ معقول أعمل فيك شيء لحتى تدخل على السجن؟ طيب أنا شو بدي أعمل بحالي؟ أنا بيحترق قلبي عليك، صدقني أنا أكثر وحدة بالدنيا ما بدها هالجريمة تنكشف. بدنا نروح على البيت تسنيم، وبدك تعطيني هالتليفون لإيدي. شو سمعتي؟ عايدة. نعم. بابا ما مات، متأكدة أنا من هالشي، بابا ما مات. ايه طبعا ما مات، بس للأسف كل اللي معنا مقتنعين بأنه مات وخلص، حتى أمي. شفتي كيف راحت ركض لعندهم؟ ما بعرف، بس برأيي. شو رح تحكي؟ لو قالت ما رح أجي لأنه مراد ما مات، ما حدا رح يجي وياخدها غصبا عنا. هي كمان راحت لتدفن بابا، بس أنا بعرف ومتأكدة بابا مو ميت، حيرجع. وانت اللي عم تقولي هالشي، هو مو بإيده، بشي طريقة عم يحاول يجي لهون، رح يرجع. هي دايما بتدور على فرصة لحتى تواجهني. أنا مليت منها كتير وعن جد ما بقى أتحملها. معقول ما خلص الحقد اللي حاملته جوات علي؟ شو هاد؟ أنا شو عملت لها يعني؟ هالشغلة ما مستاهلة. كيف يعني ما مستاهلة؟ طبعاً نارين حساسة، لا تزعجوها. نارين ما بيجوز حدا يحاكيها، ما حدا بيفكر فيني باللي عم تعمله. ليش أنا اللي لازم أسكت عن اللي عم تساوي؟ شو روقتي هلأ؟ الحق معك إنه أعصابك تتعب هيك. ما بني يشيلوا أيبك. مو اتفقنا أنا وأنت إنه تقولي له أي وبس؟ ما بني يشيلوا أي، شكراً. ما كان بدي إياك اليوم تشوف هالمسخرة اللي صارت، عن جد لا تواخذني، بس ما قدرت أمسك حالي. مو مشكلة. إذا بدك لا تروحي على البيت فوراً. لا، لازم روح هلأ. أنا كنت عم فكر نتمشى وتشمي شوية هوا، هيك منحكي همومنا لبعض. قلت لك قبل هالمرة أنا مستمع كتير منيح. منشم هوا. أنت فيكي شي؟ منيحة بنتي، شو بده يكون فيي؟ بس يعني وشك صاير أصفر. أنا طلعت روحي مني يا أمينة، كيف بدك يكون لون وشي؟ اهدي، امشي ارتاحي بأوضتك. أمينة، قوليلي. خلينا بأسرع وقت نعمل كم أكلة ونوزعهم على الفقراء والمحتاجين. ماشي. شو رأيك احكي مع إمام الجامع؟ بتعرفي هو في عنده محل للأكل، ندفع له التكاليف، أكيد هو بيعرف الفقراء والمحتاجين هون. ايه مو مشكلة، حاكي أمينة. هالأكل اللي بدنا نساويه بدي ياكلوا منه كل الناس، وانتو اطبخوا، ورح نطعمي هالجيران كمان. روح مراد مو مرتاحة، وإلا ما كان إجاني بالحلم وعاتبني بهالطريقة. إن شاء الله يرتاح بعد اللي سويناه. بكفي بقى، والله وجعتي لي قلبي. روحي ارتاحي. انتو بتعرفوا انه ابي ما مات ومع ذلك رحتوا. ليكي بابا ما مات لسه وانتي بتعرفي هالشي. يا بنات خلص بكفي، يلي صار مو سهل على امكم. جواد؟ نعم بلال. تعا معي. لوين؟ نطلع لبرا ومنحكي. أكيد أنت ارتحت بعد ما دفنوا بابا بالقبر. عايدة لو سمحتي هذا الحكي. أي حكي هذا؟ بعد ما تحطوه بالقبر بصير سهل عليكم تنسوه، مو هيك؟ دفناه وخلصنا، راح، ارتحنا هلأ. لهيك نحن ما رح ندفن بابا والذكريات تحت التراب مثلك. شوفت عينك نحن اولاده مو رضيانين بالشي اللي انت عملتيه. مفكرة أنا طلبت منهم يصير هالقبر؟ قبر فاضي؟ بهالقبر دفنت الآمال اللي جواتي. أنا دفنت حب استمر 18 سنة بيني وبين أبوكم. بجوز أبوكم يكون عايش هلأ، بس أنا اللي متت، فهمتي؟ صحيح هو كان جوزك، بس هو كمان كان أبونا. أوعك أمي، أوعك تحاولي تقارني بين أوجاعنا وأوجاعك. هلأ روحي، روحي وطالعي كل الشغلات اللي دفنتيها، لأنه بابا رح يرجع مرة تانية، ماشي؟ لما بتعملوا هيك بتقتلوني كل يوم أكثر من اللي قبله. أنا ما عاد فيني أتحمل، لأنه أي شيء عم يصير حواليكم عم تحملوني أنا المسؤولية. يا ريتني أنا اللي متت، كان هالشي رح يريحكم مني. بتعرف تنطط الحجر على المي؟ بتحاول تنقي حجر أملس مثل هاد. شو يعني؟ يعني مسطح، ولما منرميه رح ينط فوق المي، بيربح اللي بخليه ينط أكتر. وإذا بدك بتتمنى أمنية، وإذا إجوا النطاط زوجي ما بتتحقق أمنيتك بوقتها. بتلعب معي؟ شوف حجرة. منيحة هي؟ ماشي حالك، يلا تعلم مني. وقف، بدي أنا أطلب أمنية. اطلب يلا. إذا مفرد بابا رح يرجع، وإذا مجوز ما رح يرجع. ارميها. واحد، اثنين، ثلاثة. مفرد. مرادي، عيوني، عم حس انك بكل لحظة رح تفتح باب البيت وتقلي انا اجيت يا امي وتلاقيني مستنيتك. لا تزعل مني، ولا تقاطعني ابني، لا تقلي انت اللي دفنتيني. عيون امك، الارض بتريح الكل. والله هالقبر مانو الك انت، بشو احلف لك انه هو مشاني، هالقبر ليريحني. انت استنيني هون، ما بدخلك لجوا بهالمنظر. اخ منك يا تسنيم، اخ. تعي بسرعة، يلا. وين الموبايل يا ترى؟ وين؟ يلا بسرعة طالعي التليفون لشوف. بس شوي لارتاح. ليكي لا تبلشي بالزعبرة علي، هاتيه بسرعة. يا عيني يا عيني، مخبيتيه بغرفتك؟ يعني طول الوقت قدامي. أنا شغلي معك لسه ما خلص يا تسنيم، وإذا ما بخليكي تدفعي ثمن هالشي اللي عم تساويه فيني ما بيكون اسمي عدنان. أنا بفرجيكي، ماشي الحال، بورجيكي. لسه جايتك مشاكل كتيرة ما بتعرف شي عنها بالمرة يا آغا. هالموضوع لازم يخلص بسرعة. شو صاير معك؟ شو في؟ احكي لي. أعطيتي الموبايل لعدنان ما هيك؟ كيف شغلة بتخصني بتسرقيها وبتعطيه إياها؟ شلون لقيتي المكتوب؟ ملك، اوعي تتذاكي، وقت قريتي المكتوب كنت واقفة ورا الشباك، شفتك بعيوني. ليش عطيتي الموبايل لعدنان؟ بعدين شو صاير بينك وبينه لحتى راجعة هيك؟ احكي تسنيم، احكي لي كل شيء أحسن ما جن. ملك خلص انسي هالقصة بالمرة، ليك اعتبريها نصيحة من أخت، انسي، وإلا عدنان رح يلحقك على الأكيد برجب. قلتي لي انسي؟ هالقصة هي السبب بموته. أخده يا ملك، أخده، بس الشغلة الأكبر موجودة معي. طول ما أنا عايشة ما رح ترتاح من المصايب يا عدنان آغا. وقفت تشوف إذا صاير معكم شيء، هذا واجبي. مرتي مزعوجة شوي وتناقرنا مع بعض، بتعرف إنه نحن فقدنا بنتنا، لهيك جبتها من شان تشم هوا. ممنوع شيء؟ لا يا آغا، بس هالمكان مو مناسب. حدد لنا الأماكن المناسبة ونحن بأمرك. في شغلة مزبوطة قالها، إذا كان هذا هو حبي فالله يعينك من كرهي على طول. الله يستر شو رح أعمل فيك لسه يا عدنان. بسبب هالكابوس صار النوم حرام، الأكل حرام، والشرب حرام، صرت من كل شيء محروم. أنا بسببك ما في شيء ما صار فيني، مع أنك أنت اللي حطيت بلال عندي ومشيت، ونارين يلي كانت بتعشقك ومستعدة تموت من شانك تركتها وما سألت، تركتها ورحت تلحق هديك. أنت حبيت ونارين دفعت الثمن، أنت حبيت وعدنان يلي دفع الثمن، أنت حبيت وعيلة الشنفاردي دفعت الثمن عنك. أنت الوحيد اللي حبيت يا مراد، من شان هيك قلت خليني أحب شي يوم. حبيته لبلال واعتبرته كأنه ابني. وقتها أنا يلي دفعت الثمن وصرت قاتل أخي كمان. أنت لما متت أنا بقيت مع غلطتي، صرت ملاك وأنا شيطان. عدنان حقير، عدنان صار راس الحية، ما هيك يا مراد؟ مين بيناتنا كان غلطان يا ترى؟ مين هو الجاني الحقيقي؟ أمك طول الوقت عم تبكي وتحاكيك وتدعي لك، ونسوانك وأختك، كل العيلة، كل الموجودين بالقصر متفائلين إنه رح ترجع. أنا بس يلي بعرف إنك كنت واحد قليل وجدان. اللي بأي حق يا مراد؟ بأي حق بتساوي مني مجرم؟ بأي حق؟ عملت مني قابيل وصرت انت هابيل، ما هيك مراد؟ ها؟ قبل ما يموت هابيل قال له رح تنحرق بنار جهنم على هالعملة، بس أنا صرت عم بحترق طول العمر وما حدا حاسس فيني. أنت هلأ مرتاح تحت المي لحالك. قلي يا مراد، مين هو اللي لازم ينشفي عليه أكتر؟ مين منا؟ صحيح بخصوص مراد ما وصلتوا لشي لهلأ، بس شغلة تطمن. لا مع الأسف. قلي طيب، ما طلع أي شي من أغراضه؟ نارين خانم، أنت بتعرفي جريانه للنهر وقوته. لا تأخذيني إذا أنا خيبته لأملك. لا، بالنهاية هالشي صار حقيقة. أنا صار لازم أمشي، يعني مو حلوة قعدتي معك هون. بعتذر وجعت لك راسك. طيب على الأقل خلصي الشاي. شو جابك؟ شو؟ مرحبا لؤي. مرحبا نارين خانم، ما؟ ايه نعم. بصراحة لؤي حكى لي عنك كثير. صحة أخي صحة، شو صار لك؟ نزار الغالي في مجال شوي؟ قلت الغالي ما؟ خير شو بك؟ والله يا نارين خانم واضح تأثيرك. كيفك أنت؟ منيحة بنشكر الله، وأنت؟ والله منيح، مشغول بمواضيع لؤي. ليكي مو بس لأنه أخي، بس هو ما في منه. بتصدقي نارين خانم، بزماناتي عرفت أخي على تنتين من رفقاتي، التنتين حبوه وطبسوا. نزار مثل مانك شايفة لؤي جذاب. أنا بدكم تسمحوا لي أمشي. تفضلي وصلك، لأني وعدته لفرات بهالشي. روق، بجد حابة أتمشى، مشكور. ببقى بشوفك. معلوم، ولو إذا لزمك أي شيء تحت أمرك أنا. يلا عن إذنكم. بدي موتك يا واطي. واطي؟ من شوي كنت نزار الغالي. لا تنكر إني مدحتك منيح. ما بدك تضيفنا شي هلا؟ شو عم تعمل هون ولا؟ الموتور تعطل معي، اجيت صلحه. رح ضل مستني للمساء. 2 شاي لو سمحت لهون. ما عم اقدر استوعب، ما عم اقدر. الكل عم يعمل اللي بده اياه ولا كأنه نحن موجودين معهم. ايه حاجة بقى تنقي طوشتينا. شو دخلك انت؟ شو بالظاهر حطيتني براسك يعني؟ إذا مزعوج روح امشي. عايدة، أبونا هو أبو لبلال كمان، ما بيجوز تنسي هالشي، وتذكري إنه هالشي زعجنا كلنا. عايدة، دايماً المذنب بنظركم. ليش بتفهمي بالمقلوب كل شي؟ دايماً هي هيك؟ مبلا، دايماً بدها تعارض. كيف انتو توم؟ عايدة بتشبه أبي بكل شي، وأنا أمي. أمي حدا كتير هادي وما بتعصب على الطالعة والنازلة، بتحط كل شي جواتها وبتضل ساكتة. وجواد مثلنا. بس أنت وعايدة فولة وانقسمت نصين عن أخلاق أبي. نحن متعادلين، شاب وبنت. شلون يعني؟ بابا كان مثلك أنت هلأ، بتشبهه فوق ما بتتخيل. لما عايدة هربت آخر مرة حسيت إنك مثل بابا وأنت عم توقفها. هو كمان بيطلع خلقه وبيعصب كتير لما يكون معه حق. كان معي حق. بعرف إنه أنت كان معك حق بكل شي. على كل خلينا نروح هلأ نلحق المجنونة. بابا كان مثلك أنت هلأ، بتشبهه فوق ما بتتخيل. كل شي ما بيعجبون، شو ما أنا عملت معهم ما بيعجبون. شو يعني ما عم بعجب حدا أبداً؟ اهدي شوي فتون، طولي بالك، الأولاد توجعوا من جديد. آه يا خالتي، من وين طلعتينا بموضوع القبر هاد؟ هي أم عندها حق، الله بيعلم فيها شو عم تشوف لما تروح على النوم. تفضلي أخت سعاد، شو بدك؟ لكون زعجتكن بجيتي؟ لا بنوب. إذا في مجال أنا بدي حاكيك. تفضلي، شو صاير؟ كل خير إن شاء الله. طيب هلأ منفوت ومنحكي. بنتي. قلت لك احكي قبل ما قلت يا حقيرة، احكي من وين جبتيه؟ ها؟ شو بلعت لسانك ولا خرستي على طول؟ احكي ولك. لك ليش ساكتة ولا؟ جاوبيني، فهمتي؟ من هلأ كل يوم بعيشه رح يكون جنة إلي، وإلك يا عدنان رح يكون جهنم. شو ملاك؟ الظاهر في حكي بتمك. أمي بصراحة أنا لا بلاها، خلص منحكي بعدين. طيب ماشي. قوليلي وين اختفيتوا أنت وعدنان؟ لأني ونحن بالمقبرة حسيت بدوخة، لهيك قلت له خلينا نمشي قبل ما أوقع. طلعنا نشم هوا. إيه؟ على كيفك ما تحكي. أنا بدي أنزل لتحت لعند أمينة، ما خليتوا عقل براسي من كذبكن. شو بدك تقولي لها لأمك؟ وأنتي شو دخلك؟ كل شي بدي أحكيه مع أمي بدي آخذ إذنك فيه؟ على أساس أنتي عم تحكي لي كل شي؟ ولك إذا حكيت لك رح تقولي يا ريت ما حكيتي لي، ليش ما عم تفهمي علي؟ شو قصدك من كل هالتلميحات اللي عم تلمحيها؟ قولي لشوف. ما عم لمح لك على شي ملك. استني علي شوي. كلكم بده يجي دوركم بهالبيت، استنوا علي. من هلأ أنا صرت العاقلة، ما عاد أعمل شي بدون ما أكون حاسبته. شوي شوي وعالهدى رح ساوي كل شي وأنا مبسوطة. يا الله، حتى أنتو كمان مرضتوا؟ يا ربي والله زعلتوني. أمينة، شبكي بنتي، ليش عم تحكي مع حالك؟ الوردات مرضانين، من وين إجاهن المن ما عم بعرف. يا الله، رأيي نتصل بفتون، أكيد بقيان عندها دواء للزرع بالأرض، بركي بتجيبهم معها. إيه؟ خدي اتصلي. بس أنا ما بعرف استعمله. بهالعمر أنا تعلمت عليه، ليش ما تعلمتي؟ خدي احكي. هي فتون، معك أمينة. فتون، زرعاتنا اللي بالبيت جاي عليهم المن، قلت لحالي بجوز يكون بقيان عندك شوية دواء، بركي بتجيبي لنا إياه معك. ماشي أمينة، رح جيب الدواء معي. يسلموا هالإيدين فتون. قال إيه رح تجيب؟ إيه طبعاً صعبة، الله لا يعذب حدا ويبعده عن الناس اللي بيحبهم وبيعزوا عليه. خطاي رح تضل مكسورة الجناح، بس الحمد لله في عندها سند، ما هيك؟ اليوم انتو موجودين وبكرة لا، تعيش وانت متحسر شي وتعيش وعم تتوجع شي تاني، والأيام عم تمضى بسرعة. تفضلي سعاد، أكيد ما جيتي مشان تسمعيني هذا الحكي. شوفي ورا حكي كله حتى أعرف ساعدك بشو. صدقني اللي بدي أحكيه بفيدك. أنا شفت قدرية خانم بس رفعت أنفها علينا كتير. رح أقول من الآخر يا فرات بيك، نارين هلأ جاية نصيب فيه خير كبير لإلها.